السلام عليكم، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال. اليوم غندير معكم كسكسو مفتول باليد والكرداس والقديد. غادي نبداو على بركة الله. هنايا عندي السميده رقيقه، وعندي نص زلافه ديال الدقيق ديال الشعير، وغادي ندير زلافه ديال الدقيق، ودرت كاس ديال السميده الغليظة وكاس ديال الفينو. غادي نبقى ندير الماء ونبركش بيديا، عاد غادي نفتحو بالغربال. صافي هنايا غادي نفتحو بالغربال وغادي نديرو في الكسكاس يفور غير شوية ماشي بزاف، وغادي نحايدو ونديرو نديرو ينشف واحد الزويف ونديرو ينشف. صافي هنايا حايدتو. هنايا سرحته في واحد الزويف. صافي هنايا نشف البنات كنجمعو وغادي نبدا نطيب فيه ان شاء الله. غادي نبداو على بركة الله. هنايا عندي كرداس والقديد وخيزو الجزر كنشركو معاهم ونشحرهم. عاد غادي نضيف العطريه، سكينجبير وبزار وخرقوم وكمون، ونضيف الماء الملح. البنات عندكم ميزانكم. كنضيف زويته على داك الكسكسو اللي كنت مصايبه، شوية د الماء، وحتى هو 3 تفويرات كي كندير الكسكسو العادي اللي كنشريو. صافي هنايا كملت، بديت كنسقي القصعه ديالي وبالصحه والراحة. كنتمنى تعجبكم الوصفة ديال اليوم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتدعموني، ومع السلامة حتى الفيديو اخر ان شاء الله.